هادشي من ديك اللحظة فين كتقول هدا راني لعبت بزاف وتمركنت بزاف، دابا خاصني نجمع راسي. من هنا 6 شهور بغيت يكون عندي هاد الديبلوم، بغيت تكون عندي هاد ال forme، ولا بغيت نشري هاد الموطور. الدماغ ديالك اشنو كيوقع فيه ملي كتكون vraiment sérieux في la démarche ديالك؟ ملي كت visualiser داكشي، دماغك كيفرز لك ال dopamine، ال corps كياخذ ال motivation اللي بغا. mais ملي كتبدا خدام، النهار الاول، الثاني، السيمانة الاولى، الثانيه، ال motivation كت consomme، العيا كيبدا، الطريق كتبان لك باقا بعيدة وما كتشوفش شي changement نيت. c'est normal حيت يلاه بديتي. ها فين خاصك تثق في راسك. كيفاش غادي تثق في راسك؟ دماغك في دوك اللحظات كيفرز لك الخوف accompagné بالشك. علاش؟ حيت كيشوفك vraiment بديتي الخدمه، donc غتخرجوا من la zone de confort ديالو، و surtout غادي في واحد الطريق اللي عمرو داز منها. ومني دماغك كيشوف الجديد كي bombarder ك بالاسئلة pour un seul objectif، يطيح لك على داك السؤال اللي ما عندكش ليه الجواب ويخليك في ال flou وتقول مع راسك peut-être هادشي غير خربيق، خليني نرجع la zone اللي كنت مرتاح فيها. ولكن الحاجة الوحيدة اللي غتخليك تثق في راسك هي تجاوب على كل سؤال طرح عليك. الا خليتي شي سؤال في ال flou فراك غتنوض الزكا على راسك. خاصك تكون شنطن مع دماغك، حيت دماغك كيولي فحال شي دري صغير كيقلب على l'assurance. فين غاديين حنا؟ ها حنا فين غاديين؟ وعلاش؟ مال البلاصة اللي كنا فيها؟ لا، ما مسلكاناش. علاش ما مسلكاناش؟ حيت حنا كن viser و بعيد، وراه حتى البلاصة اللي كنا فيها راه كنا à l'aise. لا، انت اللي كنتي à l'aise. وثيق بيا، الحياة اللي موجد لك من هنا 6 شهور غتعجبك وبزاف. شوف، لو وصلت بك العظم تعلم ترتاح وما توقفش. ما كاينش كيدي هذه ماشي طريقي، وقيله خصني صافي نغيرها، نمشي شي بلاصة اخرى، نشوف حاجة اخرى. ما كاينش، خليك مركز على نفس الهدف. جاي الوقت اللي غادي تقول فيه الكلمة ديالك، ما تحبسش، ما تطيحش الراس، خليك مآمن بداك الشيء اللي باغي. ملي كتكون كتحرك كل نهار وتتابع داكشي اللي باغي توصل ليه، ما عندكش الوقت باش تكون مكتئب. الحاجة الوحيدة اللي كدور لك في دماغك هي كيفاش غادي نوصل l'objectif ديالي الجاي. السبع كيفشل تسعود ديال المرات باش يقدر في العشرة ينجح ويصيد ما ياكل، ولا حتى هو قلب ناقص غادي يموت بالجوع. و normalement انت كانسان خصك تتصرف بنفس الطريقه، فشل مرة وجوج وثلاثة و10 حتى لواحد النهار وغادي تنجح. ثلاثة ديال الحاجات كيدوزو عليك مرة واحدة في حياتك: الوقت، الكلمه، الفرصه. الوقت الا ضيعتيه ما غيرجعش، الكلمة الا خرجتيها خايبة ما كترجعش، الفرصة الا جاتك وما كنتيش مستعد ليها كتضيع. كاين اللي كيخلق في الفقر وكيامن بان الفقر مكتوب عليه، وكاين اللي كيخلق في البؤس وكيامن بان البؤس مكتوب عليه. كل واحد فاش ما خلق وامن به وكيولي عايش به. هذاك اللي كتشوفو جالس ما داير والو في الحياة ديالو، ما تيقرا، ما كيخدم، هذاك راه مهم، غير ما فاقش. دابا كان يفيق يمكن له يحقق الكثير. الله سبحانه وتعالى خلق كل شيء ناجح، عمر الله ما كيخلق شي حد ساقط.